مزاماتنا سید مزاحاتنا سید لطافاتنا رکعاتنا جماعاتنا تتبعاتنا تشبساتنا اماما کاملا ایمانا کاملا اذعانا کاملا اتقانا کاملا ہادیا مرشدا معصوما حسنا منظما عدلا مفخما نبیا محترما رسولا مکرما سلاما تسلیة وتكرمة إلى نجابة إمامة نبوة وولاية إقامة ختمية خاتمية ختم وختم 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 ثم نشهد أن سيدنا سيدا محمودنا سيدا مخمورنا سيدا معصومنا معصوما كاملا اسمة كاملا اسمة للأرامل كاملا اسمة للمهاجر كاملا اسمة للناصر كاملا اسمة للناصر كاملا اسمة للعابد كاملا اسمة في كل جزء ونزو أدو الفتو معصوما في جسم معصوما في نظر ورأس ورين وقطف وجم ولفر وبصم معصوما بجمة وغفرة ولمة معصوما في نطق ولسان معصوما في اعلان وعيان اذعان معصوما في بيان وعنوان معصوما في رجل وارجلات معصوما في نظم وانظمات معصوما في لقمة لقمات معصوما فتوحا جزوا شيوعا وجبعا وشبعا ونظما فتوحا معصوما في اسمة معصوما في نزاكة معصوما في صباحة ملاحة ديانة امانة لطافة تلاوة شجاعة عظامة نظامة معصوما في هزاكة وفتانة معصوما كاملا اكملا اكهلا اجملا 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 امتنا وبأبقى وبأبدى وبأضحى واجلا رفيا وعرفان كاملا واكملا جديا واجدا مديا وعبدا مدينا وعمدنا مقيا وامكنا ثم نشهد ان سيدنا محبوبنا حبيبنا احبنا احمد الانبياء